Bismillah. Alors, نكملوا على داكشي اللي شفنا في la dernière vidéo. Alors, il a pris عاقلين شفنا باللي la réaction inflammatoire اللي هي c'est une réaction immunitaire non spécifique, c'est-à-dire elle attaque n'importe quel antigène كيف ما بغا يكون. فشفنا باللي une fois l'antigène تيدخل كيكون عندنا لا sécrétion ديال des médiateurs chimiques اللي شفناهم الكينين le complément le système de complément, etc. Alors maintenant, من بعد ما تفرزوا هاد les médiateurs chimiques, شنو غادي يوقع لينا؟ قلنا من بين les rôles ديال هاد les médiateurs chimiques, c'est qu'ils vont attirer, c'est ce qu'on appelle un chimiotactisme, une attraction chimiotactique. Ils vont attirer les globules blancs, les cellules immunitaires. شكون هما هاد les cellules immunitaires؟ شكون هما هاد les globules blancs؟ شنو هما الانواع ديالهم اللي غادي يجيو باش يحاولوا انهم يتخلصوا من هذاك لونتيجين، من هذاك l'élément étranger اللي دخل لينا. Alors هنا les élèves شويه كيدوخهم هاد لي globules blancs انواع ديالهم. انا حاولت ما امكن ندير لكم هنايا واحد الخطوط صغيره باش تسهل عليكم الامور وتوضح لكم. alors اللي غتعقلوا لهم هما ثلاثه. on a les monocytes، انا غنشرح لكم واحد بواحد. on a les polynucléaires اللي سميتهم les granulocytes، on a les mastocytes. هادو هما المهمين. alors نبداو بالمونوسيت. donc لا هاد المونوسيت ولا هاد الجرانولوسيت اللي هما دي polynucléaires ولا les mastocytes، ce sont des globules blancs. يعني كلهم كينحدروا من لا سيلول سوش، من الخليه الاصليه لا سيلول سوش ديال لي سيلول سانغين، ديال الخلايا الدمويه. الخلايا الدمويه لي سيلول سانغين كتكون لنا في النخاع العظمي الاحمر، لا مويل اوسوز روج. وهذيك لي سيلول سوش الاصليه اللي كاينين تماك عاد من بعد غادي يفون سوبير اون ديفيرونسياسيون، تفريق. كاين اللي غتعطيك لي غلوبول بلون اللي هما هادو غنهضر عليهم، ديك لي سيلول سوش واحد اخرين دونك اللي غيعطيونا لي غلوبول بلون. كاين اللي يعطيونا لي غلوبول روج، الكريات الحمراء المسؤوله عن نقل الاكسجين ايتترا. وكاين اللي غيعطينا لي لانفوسيت اللي غادي نهضروا عليهم من بعد. الوغ مانتنون ساشون كو لي لانفوسيت حتى هما نوع من لي غلوبول بلون. دونك حنا ما ندوخوش، اجي نشوفوا شنو هما هاد لي غلوبول بلون دابا، هاد لي سيلول ايمونيتير اللي غيدخلوا لينا في لا رياكسيون انفلاماتوار الاولى اللي هي نون سبيسيفيك، اللي هي اول وحده كتدخل. نبداو بلي مونوسيت. علاش كنسميوها مونوسيت؟ مونو حيت جايه من واحد. علاش؟ حيت عندها ان غران نوايو الواحد، دونك كنشوفوها في الميكروسكوب كيبان لك لداخل عندها نوايو واحد كبير، فكنسميوها لي مونوسيت. الوغ هاد لي مونوسيت فيهم بزاف الانواع، نتوما اللي خصكم تعقلوا هاد العام. كاينين لي سيلول دوندريتيك، وهاد لي سيلول دوندريتيك كيكونوا بحال الشكل ديال شي نجيمات، كيكونوا عندهم هاد لي برولونجمون، هاد الامتدادات. وهاد الامتدادات كيعاونوهم انهم كيكابطيو لونتيجين وكيدخلوه، سكون ابل لا فاغوسيتوز. دونك هذا هو الشكل ديالهم. لي ماكروفاج، ماكرو عندنا ماكرو كتعني كبير، دونك هما سو سون دي سيلول لي كبار، دي غلوبول بلون كبار. دونك المونوسيت فيهم جوج، سيلول دوندريتيك لي ماكروفاج. الوغ اجي نشوفوا الدور ديال كل واحد، ساشون كو عندهم ادوار تقريبا بحال. الوغ لي ماكروفاج الدور ديالهم فاغوسيتوز. دونك من بعد ما تجذبوا هذاك الشيميوتاكتيزم، تجبدهم وجاو الموقع فين كاين عندنا لانفيكسيون، فين كاين عندنا التكاثر ديال البكتيريات، دونك لا مولتيبليكاسيون دو لونتيجين سوا بكتيري ولا فيروس ايتترا، كنسميوها اون انفيكسيون. الوغ هاد le macrophage من غادي يجيو ils vont commencer à faire le phénomène qu'on appelle phagocytose. phagocytose هي عمليه البلعامه. شنو كنقصدوا بلا phagocytose؟ ça veut dire que هذا راه ديجا شرحتها شي شويه. هذه هي دابا الماكروفاج اللي جاي غلوبول بلون اللي عنده النوايو ديالو، il va entourer l'antigène. هذا هو l'antigène. il va donc هاد la première partie، donc انا en même temps كنذكر لك المراحل ديال لا phagocytose. il va entourer l'antigène، غيدور عليه، وديك الساعه il va le coller. c'est ce qu'on appelle le phénomène ديال adhésion. adhésion يعني فاش كيتبت عليه لونتيجين. une fois غيتبت عليه لونتيجين il va l'absorber، il va l'ingérer، غادي يدخلو في وسط منه، يعني كيدور وكيسد عليه، كيولي ديك الساعه لونتيجين لداخل. فاما كنسميها ابسوربسيون، كل استاذ واش من تاعهم كيستعمل، اولا كنسميوها انجستيون، سرطها بلعها. داكوغ. دونك هذه ليطاب الاول كيتبتها اديزيون، كيسرطها انجستيون ولا ابسوربسيون. من بعد لونتيجين من دخل لو كور باردون لا سيلول، فلا سيلول لداخل عندها
des vésicules بحال خنيشات صغيورين des petits sacs وهاد les petits sacs فيهم des enzymes. هاد les vésicules هادو on les appelle des lysosomes. Alors هاد les lysosomes ils portent plusieurs enzymes وهاد les enzymes vont être sécrétés وغاش يديروا هاد les enzymes ils vont commencer à attaquer à dégrader داك l'antigène. C'est-à-dire on appelle هاد القضيه هاد الفينومين la digestion. الهضم غيهضموا غيفككوه مزيان. une fois غتفككوه غتهضموا مزيان شنو غدير دابا elle va rejeter les débris غادي تلوح هذاك les déchets. donc on a le rejet ديال les déchets ديال هذاك l'antigène qui a été dégradé qui a été digéré. donc هادو هما les étapes de la phagocytose. les macrophages من غير انهم عندهم دور في لا phagocytose عندهم دور كذلك انهم يفون نيتوايي لي ديشي دو لا phagocytose. يعني الا كانوا دوطخ سيلول اللي داروا الفاغوسيتوز كيجيو هما وكيبلعوا هذاك لي ديشي اللي طرحوا لينا باش كيحاولوا ما امكن ينيتوايو وينقيو شويه داك المكان. عندهم دور كذلك في افراز في لا سيكريسيون ديال لاكينين. دونك حتى هما كيفرزوا لاكينين كي ان ميدياتور شيميك و لاكينين elle va attirer les granulocytes. علاش كنسميه granulocyte باسكو في الداخل ديالو ملي كنشوفوه في الميكروسكوب كيبان لنا باللي عنده هو في حقيقه ان سول نوايو ولكن معوج شي شويه فكيبان لنا بحال عنده نوايو واحد وجوج وثلاثه كيبانوا بحال دي غران فكنسميه بولي نوكليير. يعني معناتها بولي نوكليير يعني فيه plusieurs noyaux. d'accord donc داكشي كنسميو granulocyte. alors maintenant نمشيو نشوفوا les cellules dendritiques. هاد لي سيلول دندريتيك شنو الدور ديالهم حتى هما عندهم دور في لا فاغوسيتوز. دونك من بعد ما ايزون تيتي اتيري غيمشيو دابا علاش هما اصلا كي اتيريو هذوك لي ميدياتور شيميك علاش كي اتيريو هاد لي سيلول باش يتخلصوا من هذاك لونتيجين باش يديجيريوه ويتخلصوا منه. دونك كلهم تقريبا كيديروا لو رول ديال لا فاغوسيتوز و ان ميم طون تيفرزوا حتى دي ميدياتور شيميك باش كيزيدوا يعيطوا على ان نومبر بلوز إليفي ديال لي غلوبول بلون ديال لي سيلول ايمونيتير. فمن بين هاد لي ميدياتور شيميك عندنا لا بروستاغلاندين. دونك عندكم دابا بليزيور ميدياتور شيميك اللي خاصكم تحفظوهم الكينين البروستاغلاندين ايتترا. الوغ هنايا البروستاغلاندين شنو غادي دير هي من بين الادوار ديالها انها elle va exciter les récepteurs les nerfs ديال لي سنسوريال يعني اللي حساسين باش تحس بلا دولور وتمشي نتايا تغسل المنطقه اللي فيها الجرح ديالك ولا لانفيكسيون. alors سالينا دابا مع لي مونوسيت شفنا لي ماكروفاج شفنا لي سيلول دندريتيك. اجي نشوفوا دابا لي بولينوكليير اللي كنسميوهم لي غرانولوسيت. دونك لي غرانولوسيت لان قلنا فيهم بليزيور نوايو اما تيكون عندهم في هذا الشكل بحال هكا اما فريمون تيكون عندهم دي تو بوتي نوايو بزاف في وسط من لا سيلول. لي غرانولوسيت اللي هما دي بولينوكليير فيهم ثلاثه ديال الانواع اللي خصكم تبقاو عاقلين عليهم. كنسميهم ايوزينوفيل بازوفيل جايه من بازيك نوتروفيل جايه من نوتر. دونك هنايا هادو سو سون لي تيب ديال الغرانولوسيت يعني هادو كامل هادو ثلاثه ملي تنشوفو في الميكروسكوب كيبانوا لي فيهم انقطاط. اهم دور ديالهم سي لا فاغوسيتوز يعني حتى هادو من غادي تاتيراو تعيط لهم الكينين تعيط لهم يعني اتراكسيون شيميوتاكتيك ايتترا فغادي يجيو كاملين باش ياكلوا داك لونتيجين ويتخلصوا منه. دونك ils ont un rôle dans la phagocytose. نمشيو دابا نشوفوا لي ماستوسيت. alors les mastocytes ملي كنشوفوهم في الميكروسكوب كيجيونا كيشبهوا الغرانولوسيت اما هما في حقيقه سو سون با دي غرانولوسيت حتى هما فيهم دي غرانولاسيون عندهمش هما بليزيور نوايو مي عندهم دي غرانولاسيون عندهم بحال دي petits sacs à l'intérieur ou donc les petits sacs فيهم des médiateurs chimiques فيهم des molécules chimiques. les médiateurs chimiques اللي حنايا كنعرفوا اللي اهمهم هو l'histamine. دونك الشكل ديالهم كيشبهوا لي غرانولوسيت مي لا كنسميهم لي ماستوسيت. شنو غيديروا لنا ils vont sécréter l'histamine. دونك قلنا فوسط من هذوك لي غرانولاسيون كاينين دي médiateurs chimiques اهمهم l'histamine و l'histamine اهم دور ديالو سي كي va effectuer la vasodilatation اللي ديجا شرحتها في لا فيديو précédente. donc c'est la dilatation des vaisseaux sanguins تمدد العروق الدمويه باش يوصلنا ان فلو très important ديال لو سون يوصلنا كميه كبيره الدم والدم بيان سور عامر بلي غلوبول بلون باش يبداو اتاكيو داك لونتيجين اي دونك هذيك لا فازوديلاتاسيون هي اللي كدير لنا داك لو غونفلومون اللي كيبان لنا او نيفو دو لانفيكسيون. دونك هنا غنكونوا ماتنون سالينا en général شفنا شنو تيوقع لنا في لا رياكسيون immunitaire اللي هي non spécifique او لا كتسمى
inné يعني عندنا من نهار كنا صغار.